بيكم في الفيديو ده هناخد مع بعض أسئلة المواقف اللي من الامتحانات الرسمية ودليل التقويم من كتاب برافو. نشوف الموقف الأول بيقول ايه. انا طبعا حلل المواقف، بس شوف معايا الموقف اتحل كده ازاي. Vous demandez à votre ami quel sport il préfère. انت بتطلب من صديقك اي رياضة هو يفضل. Qu'est-ce que vous dites؟ ماذا حضرتك بتقول؟ بتقول Qu'est-ce que tu aimes faire comme sport؟ يعني ماذا تحب ان تمارس كرياضة؟ السؤال كان بيقول لي انت بتطلب من صديقك اي رياضة هو بيفضلها، انت هتقول ايه؟ هتقول ماذا تحب ان تمارس كرياضة. السؤال الثاني vous vous informez sur le lieu de l'entraînement de votre copain. انت بتستعلم عن مكان التمرين بتاع رفيقك. qu'est-ce que vous dites؟ انت بتقول له ايه؟ بتقول له où tu pratiques ton sport préféré. اين تمارس رياضتك المفضلة؟ انت كده بتستعلم عن مكان التدريب. السؤال الثالث votre ami vous demande de quoi vous avez besoin pour faire de l'escalade. qu'est-ce que vous dites؟ يعني انت يعني صديقك بيسألك عن ماذا انت تحتاج لكي تمارس رياضة الاسكالاد. السؤال ده جاي في السودان الدور الاول 2021. رياضة الاسكالاد هي ايه؟ يعني رياضة تسلق الجبال. qu'est-ce que vous dites؟ انت بتقول انا محتاج ايه؟ une corde، محتاج حبل. السؤال اللي بعد vous demandez à votre copain son avis sur le tennis. انت بتطلب من رفيقك رأيه في التنس. qu'est-ce que vous dites؟ انت بتقول له ايه؟ بتقول له comment tu trouves le tennis؟ كيف تجد التنس؟ كيف تجد التنس يعني كيف تجد التنس؟ يعني ما رأيك في التنس؟ السؤال الخامس من ثانوية عامة الدور الأول 2020. أنا مي vous demande ce que l'équitation est. صديق بيسألك ما هي الإكيتاسيون؟ الإكيتاسيون يعني رياضة ركوب الخيل. qu'est-ce que vous dites؟ ماذا تقول؟ تقول c'est une course de chevaux. إنه سباق للخيول، سباق الخيول. السؤال اللي بعده رقم 6 vous demandez à votre ami où il s'entraîne. انت بتطلب من صديقك اين هو يتمرن. qu'est-ce qu'il dit؟ هو هيقول لك ايه؟ هيقول لك مكان التمرين بتاعه اللي هو او جيمناس، في صالة الجيم. ثانوية عامة دور تاني 2020. انا مي فو ديموند سو كو لونترينور في. صديق بيسألك ما المدرب بيفعله، يعني المدرب بيعمل ايه؟ كيسك فو ديت؟ انت بتقول إيل أنتخين لي جوار، هو بيدرب اللاعبين. طب ينفع أقول إيل ديريج لو ماتش، يعني هو يدير الماتش اللي هي الإجابة رقم دي؟ لا، دي وظيفة الحكم مش وظيفة المدرب. السؤال اللي بعده فو ديموندي أفوتخ أمي كيل سبور إيل في. أنت بتطلب من صديقك ما الرياضة اللي هو بيمارسها. كيسك إيل دي؟ ماذا هو يقول؟ هو يقول جو في دو لا ناتاسيون، أنا أمارس السباحة. أسئلة دليل التقويم 2020. السؤال بيقول لك vous vous informez sur le résultat du match. أنت بتستعلم عن نتيجة ماتش. qu'est-ce que vous dites؟ أنت بتقول إيه؟ بتقول qui a gagné le match. من ربح أو مين كسب الماتش. سؤال التقويم في 2019 بيقول vous conseillez à votre sœur de faire du ski. يعني انت بتنصح اختك انها تمارس رياضة التزحلق. qu'est-ce que vous lui dites؟ ماذا تقول لها؟ تقول لها allez à la montagne، اذهبي الى الجبل، عشان هو ده المكان اللي بيتلعب فيه رياضة التزحلق. دليل التقويم سنة 2018 بقول vous expliquez à votre ami comment aller à la patinoire. انت بتشرح لصديقك كيف تذهب الى صالة التزحلق. qu'est-ce que vous dites؟ ماذا تقول؟ تقول traverse le pont et tourne à droite. اعبر الكوبري واحود شمال يمين. اسئلة الازهر تجريبي 21. tu parles de tes équipements pour faire de l'escalade. يعني انت بتتكلم عن المعدات بتاعتك علشان تلعب او تمارس رياضة التسلق. tu dis، انت بتقول ايه؟ بتقول il me faut une corde، يلزمني. il me faut يعني يلزمني حبل. السؤال اللي بعده
tu demandes à un ami l'heure de l'entraînement بتطلب من صديق ساعة أو موعد التمرين tu dis أنت بتقول à quelle heure tu t'entraînes في أي ساعة أنت تتمرن السؤال اللي بعده tu demandes à ton ami son équipe préférée أنت بتطلب من صديقك فريقه المفضل عايز تعرف منه فريقه المفضل il dit هو هيقول إيه هيقول ليفربول c'est mon équipe préférée ليفربول ده فريقي المفضل أسئلة الأزهر 2020 ton ami te demande quel sport tu préfères صديقك بيسألك أي رياضة أنت بتفضل tu dis أنت بتقول le judo أسئلة الأزهر 2018 الدور الأول ton ami te demande les équipements pour faire du tennis صديقك بيسألك عن المعدات اللي بنستخدمها لممارسة التنس إيه دي هو بيقول خلي بالك صديقك بيسأل هو بيقول إيه بقى بيقول سؤال بيقول que faut-il pour faire du tennis يعني ماذا يلزم لممارسة التنس آخر سؤال معنا الأزهر 2017 بقول ton ami te demande quel équipement on utilise pour jouer au badminton صديقك بيسألك أي معدات بنستخدمها لكي نلعب كرة الريشة tu dis انت بتقول ايه بتقول il faut un volant يلزم كرة ريشة وبكده نكون خلصنا اسئلة المواقف على الوحدة الاولى الدرس الاول الصف الثالث الثانوي تحياتي لكم يا شباب ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة علشان توصلكم كل فيديوهات الخاصة بسنة ثالثة ثانوي وما تنسوش تفعلوا زر الجرس تحياتي لكم اشوفكم في الفيديوهات اللي جاية السلام